السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل اكله دسمه كده شويه وهتدفينا جدا في الجو الساقع ده. هنبدا اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. هنعمل كوارع. دي كوارع جملي. هنعمل نوعين، يعني هنعمل طاجن بالبصل كده وبالخلطه، طعمها تحفه جدا، وهنعملها بالشوربه العادي، وهنعمل فته. جبت حله فاضيه وفيها معلقه سمنه، وحطيت فيها 5 فصوص من المستكه، وحبهان ورق لورا وقرنفل وقرفة خشب. بديها تشويحة الاول عشان تطلع النكهة بتاعتها والزيوت اللي في التوابل. وبعدين نزلت بالكوارع، طبعا هي مغسولة كويس جدا جدا، لازم الكوارع تتغسل غسلة محترمة الاول بالليمون والدقيق والملح والسكر، وتتنقع كويس قوي، وزي انتم شايفينها تبقى بيضة كده حلوة ونضيفة جدا. بس بفضل اشوح فيها بقى على نار عالية عشان ما تنزلش ميه كمان، على نار عاليه مع التوابل اللي انا حطيتها دي، اللي هي التوابل الصحيحه، وما نحطش توابل بودره خالص دلوقتي. وحطيت جزرتين وبصلتين وقرن فلفل على حسب الخضره اللي انت بتحبيها. انا بحب احط لها خضره، دي في ناس ما بتحبش تحط لها خضار خالص. بس بعد كده نزلت عليها بالميه السخنه لما اتشوحت كويس. شفت بقى الشوربه بتاعتها رايقه وجميله ازاي. وبسيبها بقى على نار هاديه وتستوي براحتها. هنا عشان نعمل كانت خلاص بقى استوت. بعمل لها طشه كده في الاخر بتديها نكهه تحفه جدا للشوربه. جبت طاسه برضو، حطيت فيها معلقه من السمنه، نزلت بيها بصلايه حلوه كده كبيره محترمه، وحطيت عليها مثلا 5 6 فصوص من الثوم، وكام قرن فلفل كده. انا عاملاها ايه يعني دقه كده، بتبقى في برطمانات باخد منها على طول، بالثوم بالفلفل بتاعها بتبقى جاهزه يعني على طول للاستعمال. بس بتشوحيها بقى كويس قوي كده مع حبة بقى بهارات، يعني شوية فلفل اسود. آم، ما تحطيش في الشوربة كتير عشان تبقى الشوربة بتاعتها صافية كده وحلوة. يعني شوية فلفل اسود وشوية كمون هتكفي جدا من الغرض. بس هنا بقى للطاجن نزلت ببصل ترانشات، برضو نزلت عليهم بحبة فلفل اسود وشوية من الدقة اللي بقولكوا عليها دي، فلفل على طول. بت... اساسي للكوارع التوم بصراحه، هي بتظبطها كده وبتديها طعم حلو قوي. ونزلت عليها طماطميه واحده، ونزلت بحبه بابريكا وكركم وبس، ونزلت بشويه كمون. ونزلت بقى، كانت خلاص الكوارع استوت. خدتها خرطتها، يعني قطعتها كده مكعبات صغيره، عشان بحيث ايه اللي يطلع بالشوكه يطلع الحته على قد البق يعني. وبعدين حطيت لها حبه شوربه ودخلتها الفرن، وبس سبتها بقى، يعني ايه، شغلت الشوايه وشغلت الفرن من تحت، وتاخد بقى تغلي كده حبه مع بعضها، طلعت زي ما انتوا شايفينها كده. الطاجن طعمه خرافه جدا، واحلى ما بتشتريه من بره بكتير قوي. فيا رب تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. وهنا كنت بعمل بقى الفته، خلاص كنت بطبقها. طبعا كلكم هنا عارفين الفته، فما رضيتش ايه اصور لكم الفيديو فته، علشان خاطر الفيديو ما تبقاش طويل عليكم. بس بقى انا بحب اعمل الرز بيبقى مش ابيض، هو عادي رز ابيض عادي، بس بحب ازود له شويه كركم. بحب ادخل الكركم في الاكل كله بصراحه، منه مفيد وانه بيدي نكهه حلو ولون كمان جميل. بس كنت بقى غرفين الكوارع، كانت مستويه وكانت جميله. الكوارع بتاخد شويه وقت، بتاخد مثلا قد 3 ساعات على نار هاديه جدا. تحط لها معلقه سكر، وما تحطلاش الملح في الاول غير لما تستوي، بعد كده تظبطي الملح بتاعها. بس الكوارع هنا كان الطاجن تحفة جدا، شكله حلو قوي ويا رب يعجبكم الفيديو ويكون خفيف على قلبكم. يا رب تجربوه، ولو جربتوه ما تنسوش تعملوا لي تعليق وتعملوا لايك. اشكرك جدا على المتابعة. السلام عليكم.